La nature. Enfin راني réalisé في واحد من les rêves تاعي، road trip في الماريكان. راني رايح l'État تاع انديانا، رايح précisément المدينة تاع انديانا بوليس. ديماريت من نيو جيرسي اليوم على 8 تاع الصباح. كنت ناوي زعما نخرج على 6، mais نضت على 6، نضت بعقلي، bagage ي ما كانش واجد. ال voyage هذا جا هكذا rapide كالعاده، كيما les voyages تاعي الكل. عندي صحيبي يونس اللي عنده مده هو يقول لي اروح زورني اروح زورني اروح زورني، ساكن هو في انديانا بوليس. صافي عنده مده هو يقول لي اروح اروح اروح. جات هذه l'occasion، قلت نعيط له est-ce que disponible. طاحت قد قد راهو en vacances. وشنو ثاني c'est tout. الطريق اللي عقبت واحد الطريق pendant une heure وانا في واحد الطريق صغيره، genre تدي وتجيب entre les champs تاع ال maïs، تشوف الغزلان، تشوف les ranchs هذوك تاع الامريكان، هذوك الحمر، هذوك الدنيا هذوك. Mais c'était un détour، ما داتنيش ال GPS، ما دانيش على الطريق ال principale. صافي جاني direct الفيلم تاع Détour mortel. الناس اللي اذا شايفين Détour mortel، c'est que جماعة خرجوا على un détour وبعد ça s'est mal passé اليوم، هملوا، طاحوا في واحد حب يقتلهم هكذاك. صافي بداو يجيوني les idées هذوك، surtout que راح ال réseau. صافي ترنكت الطريق هذه. كنا نروح ليها direct انديانا بوليس من البلاصة اللي ساكن فيها، تحكم لي 11 ساعة تاع طريق sans arrêt. Déjà درت un premier arrêt، عمرت المازوت. بزاف اللي قالوا لي c'est pas la bonne période اللي تفواياجي فيها، vu que الماريكان l'essence راه غالي بزاف. J'aurais aimé نكركر معايا واحد في الطوموبيل، mais الناس كل خدامه، غير انا disponible. صافي تكلت على ربي. المهم بقاو معنا، شوفوا حتى la fin، تشوفوا ما باليش راح يصرى، ما على باليش les villes اللي راح نزورهم à part انديانا بوليس اللي فيها صحيبي. ما باش من تما نروحو بلايص واحد اخرين ولا ندورو في l'État هذاك. L'essentiel انا ال trajet تاعي يعقب من نيو جيرسي، يعقب على l'État تاع بنسلفانيا، وبعد يعقب على l'État تاع اوهايو باش نلحق l'État تاع انديانا. صافي مازال الجبده، مازال الجبده. Peut-être راح نديرها en 2 jours باش نلحق انديانا، نبات quelque part وبعد نكمل، mais je sais pas encore، on verra. ما تنساوش ديروا لنا like، بارطاجيو la vidéo، اذا ما كنتش abonné تابونيو la chaîne وتاكتيفيو la cloche باش يلحقكم جديد كالعاده. Genre c'est la cassette هذه اللي يحبوا يديروها الناس. البلاصة هذه ما كانتش programme، mais كي شافني عصام نفواجي قال لي بلي voilà راهي في طريقك، راهي في طريقك لانديانا، بلاصة ما لازمش تتراطى. كي قال لي عليها بدل direct la destination، درت بلي direct نروح ليها. البلاصة هذه دار بناها l'architecte اللي بالنسبة ليا هو المخير، فرانك لويد رايت. Comme vous l'avez deviné, les architectes, هذه la maison Cascade، Falling Water House، تبع la série تاعو اللي دارها تاع Prairie Houses، تاع ديار تاع الريف وهذاك. هكا نديكوفريوها. لقيت باللي باش تدخل للدار داخل لازم تكون مداير réservation. اما صافي دايرين deux tickets، ticket تاع تبقى دورو على برا و ticket تقدر تدخل للداخل. صافي راني شريت ticket تاع برا ماشي تاع. الحاجة اللي معروف على فرانك لويد رايت c'est que، نعطيكم un petit cours تاع architecture، c'est que كان يحب la nature et les maisons اللي دارهم شغل elles se marient مع la nature، مع le site، مع هذاك. صافي ماهوش من genre اللي par exemple يكون يعود كاين rocher، ينحي ال rocher هذاك ويبني دار في ال plat ولا. صافي يتبع la topographie تاع le terrain هذاك. وهذه الحاجة spéciale اللي الدار هذه مبنية فوق rocher مع la cascade، عندها واحد les escaliers يهبطوا direct للواد. طيب كما راكم تشوفوا Falling Water House جاية deux unités، واحدة جاية الفوق واحدة جاية تحت، و elles sont liées بهذا ال pont المغطي plutôt passage هذا المغطي. كما expliquيت لكم شريت ticket غير تاع الدورة على برا يدير 17 دولار، تاع الداخل يدير 34، لازم تكون داير réservation. Unwinding. هنا خلاص la partie الاولى تاع la journée، mais la journée مازال ما خلصتش. صافي دوكا pour le moment ما عنديش ال réseau في التليفون، du coup مانيش عارف كيف ندير la map. كنعاود ندير ن reprendre الطريق pour Indianapolis la ville، mais je sais pas est-ce que نحبس في الطريق ولا non. مازال خاطر قالوا لي باللي صاحبي اللي هضر لي على البلاصة هذه، عصام اللي نحيوه بالمناسبة، قال لي في الطريق تعقب على كولومبوس في اوهايو. صافي peut-être خاطر راهي déjà 4:30، وباش نلحق الانديانا جاب ربي مازالت لي واحد 5 سوايع ولا 6 سوايع سابقه ولا peut-être moins. صافي peut-être نحبس في كولومبوس نبات فيها ولا ال réseau ما كانش. Du coup بقيت نمشي في الطريق حتى لحقت لهنا لقيت une ville. صافي راح نشوف لك ما من الحوانت هذو اللي عندهم ال connexion، ندخل ندير بها l'itinéraire تاعي. بلاصة شابه، كان يريد يرجس مرة يسنا نديكم لها قبل لي. ايه ناس يعوموا. C'est bon راهي فرات بالويفي، ال réseau مازال ما كانش. صافي نخليه كيما راه هكذا ونركبوه في الطوموبيل ونتكل على ربي. بصح درت next destination كولومبوس اوهايو. Next destination Columbus, Ohio. جاية à peu près على 3 سوايع ونص، جاية في نص طريق. صافي مازال الجبده، راهي 5، صافي fort possible نبات فيها، واذا بقات لي énergie هاني نزيد ندز نكمل حتى ال maximum. وليت décidé باللي نكمل direct لانديانابوليس. هكذا راهي باقيت لي 4 سوايع ونص. استنى نوريكم السيد اللي راه باقي. قلت لكم مازالت لي 4 سوايع ونص، ما لقيتش. عندي deux applications vérifier بهم على السكنة وهذاك، ما لقيتش des bons choix في كولومبوس باش نقعد في كولومبوس. صافي وليت او راني دخلت اوهايو. هذا وين دخلت اوهايو، قالوا لي مرحبا بك في اوهايو، مرحبا بينا في اوهايو. اوهايو راحت فيها الشمس، هاي ولات هاي سمعتنا هاي. l'essentiel صافي راني مكمل وعلى ربي وخلاص. درت فيها une pause، تغديت فيها، عمرت الكريشه، تغديت وصليت جمع الظهر والعصر باش الواحد يكمل في رعاية الرحمن و l'énergie. راني عقبت la journée كي اليوم جايب معايا البنان من الدار، vu que رحت لهذيك نقول لكم هولي هوك، رحت ال Foreign Warehouse، طريق complet دوره ونقول اصبر نزيد نقدم، اصبر نقدم جرعه. عقبت على بلايص هكذا فيهم des restaurants هذوك fast food وهذوك، باغي غير ناكل في البنان هذاك. خطره علاه هدا البلاصة هذيك Foreign Warehouse كاتبين بلي تسكر على 4، وكانوا دايرين باللي كي نكمل في الطريق نلحق على 3. صافي ما حبيتش ن risquer اني بصح كي نلحق ثما لقيت باللي 4 يحبسوا ال admissions، باللي ما يزيدوش الناس يدخلوا، بصح اللي راهم الداخل يقدروا يقعدوا حتى 6. صافي لحقت على 3، قاعد جاب لي ربي حتى 4:30 هكذا. هكذا بقات لي 3 سوايع مشي، 3 سوايع. دخلت لي نملة متساقه جابها الريح، دخلت لي في صدري شبعتني كريس. l'essentiel بقى لي 3 سوايع، 3 سوايع مشيه. décidé نحبس، راه عييت. عندهم لنا هادو les aires de repos اللي حبست فيه الاول خلاص درت فيه الفيديو، ما فيهش حانوت ولا فيه غير تواليت. هذا apparemment فيه تواليت ثاني جاب يا ربي، انا باش est-ce que فيه distributeur ولا. l'essentiel الواحد يكسل كرعيه ويستراح شويه. لا عود نغفى فيها، لا عود نص ساعة ولا ندير هذيك الركض. ايه راني تفكرت نروح نصلي، دخل وقت المغرب. Finally made it to Indianapolis. لحقت البارح على 1 تاع الليل، لحقت ندز في روحي بالسيف باش لحقت البلاصة اللي زعما اللي حبست صليت فيها هذيك. قلت نتكسل نرقد في الطوموبيل، ديت معايا المخدة اصلا من الدار، قلت في الدار في en cas où نرقد في الطوموبيل. وهذاك كي طلعت للطوموبيل نحيت الصباط، تسرحت بريحه القاشر. imaginez presque من 7 تاع الصباح وانا لابس صباط 9 تاع الليل مع السخانه هذيك. قلت نحل الطاقه، حليت الطاقه، دخلوا les insectes، وبعد les insectes باتوا بريحه القاشر. صافي انا مع جيت بديت نستراح شوية وهما جاو جماعة les motos، ما حبوش يحبسوا خلاص، ما حبوش يحبسوا خلاص. لقيت روحي قعدت واحد الساعة هكذاك تاع 9 au moins، غمضت عينيا وبعد زيد démarré ت، اللي تكلت على ربي و démarré ت. ضربت فيها 3 سوايع، 3 سوايع طريق واحدة اخرى. لحقت على 1 تاع الليل، لحقت على 1 تاع الليل. l'essentiel ايا انا نروح نختم الفيديو هذه باش نحطها لكم ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. اليوم by the way اليوم رانا 4 of July، رابع من جويليا لهنا في الامريكان، ورابع من جويليا هو عيد الاستقلال تاعهم. البارح شغل المولد تاعهم، جور المحارق، les feux d'artifice un peu partout. سييت نصور كي كنت نسوق خطا les villes partout وين تعقب تلقى les feux d'artifice تاع الناس هما اللي يديروا، ماشي تاع الدولة ولا هذاك. صافي ما علاباليش est-ce que الفيديو اللي كنت نصور فيها في الطريق كانت ظلمه، يعني est-ce que كانت تصور مليح ولا non، on verra. اي تلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله. وما تنساوش تابونيو وتاكتيفيو la cloche، تخليو commentaire وديروا j'aime وتبارطاجيو la vidéo للناس الكل اللي تعرفوهم، اللي ما تعرفوهمش ما يهمناش، ابعثوا الغاشي اللي تحبوهم اللي ما تحبوهمش. المهم اي سلام.